بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. نضرب قصفا وافين لا نقبل شطرا أو نصفا ماضين اسما فعلا حالا وصفا حامين لعقيدتنا وسط العالمين لله لله هل جندي يحميك بقوار يا وطنا ما معك شريك ونداء نفديك شعبا ومليك وحدا سأثور بيدي كربا بدمي حربا وأفور قلبا نهما روحا غضبا وأغور طولا عرضا شرقا غربا كالنور نرقى بالدين على الأمم سأثور عن أرض طيبها الدين ويجود الله بفضل ويعين ويسود مع الإصرار التمكين ويعود الليل بصبح مبتسم وأجوب الأرض لخوض مهماتي ودروب العزة ترسم خطواتي ونضوب الشر بقاسي ويلاتي وينوب فعلي بيدي عن قول فمي الرمي سراعا وهوينا واطين ورفاقي هدفا أغشينا بضمير حي قال وقد سمينا تكبير لله الأعظم ذي النقم زحفي من حيث رات عيني كتفي مع كتفي أقحمت بذيني عزفي أنغام القصف بزندين حتفي في جنب المولى ذا حلومي وعلي زيد وأسامة شجعان حازوا بالإقدام وسامة والآن أحفاد كل وحسامة بسنانهم وفدائهم بحماك يا وطن عشقنا التهويل بسناك رتلنا الهمة ترتيلا وهناك جهزنا للعزة جيلا لثراك صحنا بالنيران الضرم أسا زاروا غاروا ثاروا وتبوا بجلال ما هز لواء
السبب ويبان ويبان الشر بمنهزم. فتاك فتاك قتال دامي بسماك، طيار حربي رامي ودهاك من فيض الفكر الإسلامي وإباك وإباك تلا معك الرجم كالرجم. مشقة الطريق بين الجبال تعد جزءا من صعوبات وأسرار الحرب وإدارة تفاصيلها. وسط هذه التضاريس الطبيعية يتمركز رجال أخذوا على عاتقهم رصد المعتدي وإعلان نهايته إن عبر. الرقيب محمد مانع اليامي مقاتل لا يقبل إلا بالصفوف الأمامية، ولا تثنيه الأعيرة النارية عن مهمة الدفاع وتتبع المغامرين. احنا خضنا معركتين معهم ونحمد الله ونشكره، الله ثبتنا وانتصرنا المعركتين هذه. إلى جانب المهام الميدانية تجمعهم أحاديث الحرب وقصص البطولات، وتارة يعرجون إلى الشعر وقصائد الحماسة المرتبطة بفصول العاصفة وروايات الانتصار. ولا جيش يلي هز زلزال الرعود، هز في عبقر طحاطي حليما، ولو سألت الصم وصلاب الحيود عن خطواته جيشي في المحن، ولو سألت قروم باتوا في الحود من عذاب اللاعهم قبل الدفن، يا سلاحي يا رماحي يا عضود اطعني ومكني فيه الطعن، يا سلاطين العذاب والحدود قربوا منه بعيد ومستكن، كل تهاوال السعدة ربعي تزود ربعي اللي في الجمايل ما تحن. المقاتل اليامي واحد من آلاف المقاتلين على الحد الجنوبي الذين تشرفوا بالمهمة وكانوا خير الجنود في الذود عن الوطن ومقدراته. باركت زين الإخبارية من جبال مدينة نجران. من هجس شاعر طربان وجر صوتي وغنيبه، القافي يلعب مع القيفان وازهم هاجوسي وجانيبه، جندي وشاعر وقافي بان جزل قصيدي ونذريبه، بالله يا ربي يا رحمن انك تعجل وتتيب، نصرة للحكم والشجعان نصر بدينك لماريب، سلمان يا مرتكا سلمان كل الدول شافت الهيب، ساق الحزم ساق هذي بان كل العرب له تنخيب، حنا جنودك على الميدان امرك علينا اللبيب، قواتك اللي عليها الشان تضرب بنار ولواهيبة، اقدح وحنا على النيشان والنصر بإذن الله نجيب، دام الحكم دام ياك حيل عندما الله بنا ونرجيب. رفرفي يا رايتان عز من فوق الغمام، وابشر ابشر يا وطننا ليا حان الوعد، كلنا من دون حدك على الخط الامام، نشتعل من نار الايام برهق وبعد، بامر ربي ما يجي كل ملام ولا نظام، لا ملك حاكم وشعب اللي نصرتك استعد، لا وقفنا واستعدنا بخلق الالم، ما علينا في المواقف من قام وقعد، والكلام اللي نقوله ليشتد الزحم، امر امر يا ملكنا وتبشر بالسعد، من يعادينا متاهنا عيونه بالمنام، الا والله نحرم عيشة الدنيا بعد. رفرفي يا رايتان عز من فوق الغمام، وابشر ابشر يا وطننا ليا حان الوعد، كلنا من دون حدك على الخط الامام، نشتعل من نار الايام برهق وبعد، بامر ربي ما يجي كل ملام ولا نظام، لا ملك حاكم
الكلام اللي نقوله ليشتد الزحام. أمر أمر يا ملك لو تبشر بالسعد، من يعادي لمتى عيونه بالمنام، إلا والله نحرم عيشة الدنيا بعد. الله أكبر. دوس دوس. حياك حي بيتك. طورك يا حوثي. بسم الله الله أكبر. ارمي الذيب. الله اكبر. قواك الله قواك الله. فطرهم يا بعدوح فطرهم. يلا شباب فاضنا. يلا الله أكبر. ما رميت. الله أكبر. كبر كبر. أكبر. علمنا علمنا. هاون هاون. البطل احمد الشمري حياك الله. كيف حالك؟ اهلا وسهلا. كيف اليوم؟ بشرك اليوم امور طيبه وبخير الحمد لله. الحمد لله سدنا بعده والحمد لله وشكرا. امور طيبه. عيش بركه. بيض الله وجهك. الله يعطيكم العافيه ويقويكم ان شاء الله. حمادك شاكرين لك يا حبيبي. ابو تركي هلا هلا هلا. يعطيك العافية. هلا بالمية. بيض الله وجهك. وجهك أبيض. ما قصرت. أزال أنك ما قصرت. بيض الله وجهك. صديتهم وهوناتهم.
أمامي ها خطيب تعطيه أرد عليه أبيه ينفض قبل تكفى أفضخ على مخته والله إن شاء الله يحطها بين عيون بإذن الواحد الأحد يلا الله ينسف بدرك الله اللهم آمين الله الله أكبر سلام سلام مرحبا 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 جيناك يا الخوب نرد المعادين جيناك نبغى النصر ولا الشهادة هذا احنا رجال المعركة والميادين اهل الشجاعة والصبر والجلادة احنا تربينا على منهج الدين حب الوطن اصبح لدينا عبادة يا الحوثي الغدار ما انتم بوافين يا خاين مجارة وخاين بلادة ان كان تحسبنا على الحد غافين غافي غزيتنا وقت الرخاء والركادة جوك الصقور الجارحة والشاهين مال العدو غير الدحر والعبادة جيش سعودي مثل سم الثعابين يبيع عمره ما يدور زيادة ونعم. فينا وفاء يجري بدم الشرايين واللي يعادينا يموت بفسادة فينا ثلاث خصال تكتب عناوين الله ثم بلادنا والقيادة ما نعم. جيت للخوف وبكتب دواوين جينا ندور نصر ولا شهادة والله يا سلم السلام محمد بن سلمان للمجد عنوان شموخنا تخين عز ومحابة ابن الملوك اللي لها العز ديوان نحن الإمام طيب فعلا حكابة يكفي فخر إنه من أبناء سلمان حكمة أبوه فطنة أهبه مشابه حماد بوصفه على طير حوران حر نبزين الوصف كل درامه أميرنا المحبوب للناس مزبال نجل الدفاع اليوم نواخر كامل محمد بن سلمان للمجد عنوان شموخ ذاته بين عز ومهابة ابن الملوك اللي لها العز ديوان مثل الإمام ايه انا سعودي واحب السعودية اعشق المملكة واحب اراضيها ايه انا سعودي واحب السعودية اعشق المملكة واحب اراضيها ديرتي ديرتي ما ابعادية يا عسى الله يحفظها ويحميها وديرتي بامر رب الكون محمية دام قبر النبي وارض الحرم فيها مهبط الوحي واية سماوية نرخص ارواحنا وبالعمر نفديها وتحت حكم الملوك انثارت الايام نشعل النار لا يمكن نطفيها ان رضينا تجيك انفس مرضية من طربنا لها الحاجات نقضيها وان زعلنا تجينا الفين جنية نقلب الارض فوق اللي عاديها للوطن فين خيالة ورجلية وروحنا دود حتى الدار نهديها وبالكرم والمراجل نارنا حية نحفظ الجاه وحقوقها نوفيها والخوي حاجة بالطيب مقضية لجل الروح نتعبها ونشقيها وحبنا للوطن فطرة إلهية روحنا به حاضرها وماضيها ايه انا سعودي واحب السعودية اعشق المال
يحفظها ويحميها وديرتن بأمر رب الكون محمية دام قبر النبي وارض الحرم فيها مهبط الوحي ويد سماوية نرخص ارواحنا وبالعمر نفديها وتحت حكم الملوك انثارت الايام نشعل النار لا يمكن نطفيها ان رضينا تجيك انفس مرضية من طلبنا لها الحاجات نقضيها وان زعلنا تجينا الفين جنية نقلب الارض فوق اللي عاديها للوطن بين خيالة وروحنا دود حتى الدار نهديها وبالكرم والمراجل نارنا حيا نحفظ الجاه وحقوقا نوفيها والخوي حاجة بالطيب مقضيها لجل الروح نتعبها ونشقيها وحبنا للوطن فطرة إلهية روحنا به حاضرها وماضيها ايها نسعودي واحب السعودي أعشق المملكة وأحب راضيها أعشق المملكة وأحب راضيها أعشق المملكة وأحب راضيها اللهم يا ذا الجلال والإكرام اللهم قلت وقولك الحق المبين ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله وقلت وقولك الحق المبين وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب اللهم انصر إخواننا المرابطين على الثغور اللهم سدد رميهم اللهم صوب رأيهم اللهم تول أمرهم اللهم أفرغ عليهم صبرا اللهم ثبت أقدامهم اللهم أنزل عليهم ملائكة من السماء مسومين يا ذا الجلال والإكرام اللهم انقطع الرجاء إلا منك وخابت الظنون إلا فيك قلت وقولك الحق وما النصر إلا من عند الله وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم اللهم انصرهم نصرا موزرا وافتح لهم فتحا مبينا يا ذا الجلال والإكرام اللهم احقن دماءهم اللهم داوي جرحاهم وعاف مبتلاهم وتقبل شهداءهم يا ذا الجلال والإكرام اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم وفق رجال أمننا اللهم احرصهم بعينك وبعونك وأقبل عليهم بحنانك وعطفك يا ذا الجلال والإكرام ليس في الوجود رب سواك فيدعى وليس في الكون إله غيرك فيرجى اللهم من عادانا فعاده ومن مكر بنا فامكر به اللهم من أرادنا وأراد ديننا وأمننا وولاة أمرنا ورجال أمننا بسوء اللهم اجعل كيده في نحره اللهم أخرس لسانه اللهم اهتك ستره اللهم أنت حسبنا ونعم الوكيل حسبنا الله وكفى سمع الله لمن دعا ليس من وراء الله مرمى ولا منتهى اللهم أيد بالحق إمامنا ووكيلنا
وفقه وإخوانه وأعوانه وأبناه لما فيه عز الإسلام والمسلمين. إلهنا دعوناك طالبين، رجوناك راغبين، اللهم استجب لنا، اللهم استجب لنا يا ذا الجلال والإكرام. صل اللهم وسلم على حبيبنا.